شرقبي شرقبو شريقي بيجي بيجي باو يا بيجا باو. يا بابا على لبنان، يا بابا على لبنان محلاها. عم نشارك بالجاسوس. انتم بتشاركوا في الجاسوس؟ انا مشيت المعرض والصاروخ طلع لي، حكيوها علي انا اكثر ما حكيوها على الصاروخ. الراجل عامل نسبة مبيعات عمرها ما صارت له في حياته. Grâce à toi؟ Grâce à moi. اي اذا يضطر الامر مني باش نتقبح ما نوخرهاش بالتوالي. انا اعتذرت ومانيش نادمة. حتى الاعتذار نسحبه، ما عادش حاجتي بيه. عك حالة معاك. رجعوني عينيك الأيام اللي راحوا، رجعوني عينيك الأيام اللي راحوا. لو تلقى روحك في بعض الوضعيات مع بعض الإعلام والإعلاميين إنك لازمك تدفع فلوس باش تتعدى. صارت لي وحزت في نفسي على الآخر. قال لي راهو ماك تعرف احنا boîte de prod privée وراهو يلزمك تدفع 1000. قلت له شنو هي، تفدلك ولا تحكي برد؟ قلت لك فنان شعبي ومتربي وعاقل، وانا ليه انا نلعب 10 منهم يا لطفي. انا عاونت برشا عباد وانا قويت برشا نساء وانا حليت مشاكل برشا ناس وعمرها ما كانت تتحل كان مش ليدي سمار. ماهوش صحيح، ما نحيتش فلوس حتى حد وما هربتش. وقت اللي بنتي تمشي للمكتب وتجي طفله تعارك معاها تقول لها بنتك تقول في امك تقول في الكلام الزايد، تجي ننقص وانا لساني. ضلينا قاعدين بالبيت وما ظهرنا وصار الانفجار، سمعنا صوت كتير كبير. اليوم مثلا ما فيك تظهر وتسهر وانت بتعرف انه في ناس قاعدين ما عندهم لقمة يفوتوها على بيتهم، عندهم اولاد ما قادرين يجيبوا الحاجات الاساسية. رغم كل شيء عم بيصير ما بترك بلدي، لهالدرجة بحب لبنان. مظلومة يا دنيا ردوا فيك العيب، الكذب ياسر والغدر ياسر، الكذب ياسر والغدر ياسر، يا دنيا شي عجيب.